اش غادي نوصلوا لهنا لهذا المستوى؟ راه صعيب. انا مستوى الحاجه؟ ديال العلف. دكتوره. ديال العلف. وصل تبارك الله. فيه 90. ها. كنطلبوا 90. هي. وحنا ديناه ب 75. دابا ديتي ب 75. كنطلب 90، ماشي عيب. والله الا عيب. ها. والله الا عيب. عندك. هاي عيب، والله الا عيب. شراه ب 75 بغى يبيع ب 90. بلاتي يا خويا، شحال السن ديالو؟ هذا غسنا الحليب، غسنا. ها سنان الحليب. ديال 140. راه مصدمنا العيب. خليه يصور بالك، خليه يصور. اللهم يسر. خليه يصور اصاحبي. خدا ب 75 وبغى ب 90. بلاتي بلاتي بلاتي، هانصون. اللهم يسر اخويا، لا حول ولا قوة الا بالله. هاك مالك اصاحبي؟ ضحكتوا هذا السوق. وسوقك، السوق خليني ديالك. عندي زعما ما تشدنيش. ها هي. راه كاني كي تكسبت اخر شديتيني من ها هي. هنا، ما تشدنيش وانا جاني في الفيديو، اسمعني. ها ديال الراجل. يا راجل غير ما تشدنيش. انا راني نصور هذا، ما دوزش. انا راني نصور السيد. ما ديرنيش، ما خليني نهضر معاه. الشريف، راني نصور انا السيد، اش بيني وبينك؟ انا عندي خصني شغل مين. اسمع محمد، اسمع. انا اش بيني وبينك؟ انا راني. السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة، لاباس عليكم؟ ها كي دايرين؟ صحيحة بخير؟ اليوم 2 في شهر 5 2026، سوق السبت عين حناش. صورنا لكم الحولي والحولية، كانوا بغا ضربوني واحد الخوت، والله العالي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم راه ماشي سهلة وتجي تصور، راه لا اله الا الله، راه الا من رحم ربي، الله يدير الخير وصافي. تحياتي لخوتي المغاربة في جميع انحاء العالم، تحياتي للجاليه، مرحبا بكم في هذا الفيديو عند خوكم خالد. سبت عين حناش افران، المناطق ديال افران بعيد، هذا هو السوق اللي راه يتسوقوا منه الناس ديال افران المرضي. المغاربه، عاونونا الله يجازيكم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين. اللي شاف الفيديو يخلي لنا like، راه تلقاو معاناه. دير ديك j'aime، ما غتخسر والو صاحبي، ما والله ما تخسر والو. ديك j'aime وديك abonner، والله ما غادي تخسر حتى شي حاجة الا بصح عجبكم المحتوى ديالنا. راه تلقاو معاناه. واش انت اللي كتقول للناس الحولي راه غالي، اجي سرحوا؟ شحال من حاجة راه حنا نسمعوها، لا اله الا الله. فرجه ممتعة للجميع، تفرج مع الوليدات بدون حرج، وما تنساش ديك j'aime و abonner. شحال هذا الخير هذا تبارك الله؟ خويا عطاونا 65. 65 الف ريال. شحال السن ديالك؟ السن 40. رباعي. وشحال بغيتي فيه؟ خويا بغيت فيه 85. شحال؟ 85. 4250 درهم. باش غنبيعو ان شاء الله. وماشي بزاف اخويا. خويا انا ما كرهتش نبيعو ب 120. شنو؟ وما كرهتش انا نبيعو ب 120. 120؟ اه، عام. جزائرية ولا مغربيه؟ ما فهمتش. مغربي. لا، فلوس الفلوس. مغربيه، واش حنا جاي. 85 الف ريال اللي بغاها، لا اله الا الله. ايوا حاول شوية على الناس راه خويا راه حنا عام ديال الشتاء والثلج والشمس في الجبال، وحنا عام. ندوز على ظهرنا، وهذا راه كنخوروا الصياد. راه الناس كاملة خويا راه عليها الشتاء وعليها الجبال وعليها. راه حنا كنضربوا تماره شريف، والخلعه والشفاره وهذا وزيد وزيد. هي المسكين بان ليا ما يعيدش هاد النهار هذا. علاش ولا يعيد؟ باش بغا يعيد ب 85، 85 هذا هو المسكين باش يعيد. ولا يمشي يرتاح بحاله مسكين، باش بغا شي عيد. ما يعيدش. وبعد يعيد مالو؟ لا حول ولا قوة، والله ما نزيد معك اخويا. المهم لا، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. عطاه 70 جملة، 3500. اه عطاوك 4500، شو الفرق؟ ما بعت هذا عطاوه 4500 درهم. وشحال بغيتي فيه هذا؟ واش نبيع؟ بغيتي تبيع جمله، واخا، شحال بغيتيه فيه جمله؟ ما بغيناش نفردوا. هذا. بغا 4000 درهم جملة وعطاوه 63000 ريال، 2150 درهم جمله. هادو 70، 70 جملة. عطاوه 70 اودي، عفوا، 3500 جمله. وهذا عطاوه 4500، لكن هو بغى يبيع جمله، بغى فيهم 4000 درهم. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ الله يستر لك اخويا، الله يجيب الرزق. هانتوما تبارك الله. اللي موجود والخير موجود والمليح موجود اللي بغاة. تبارك الله. والديجي اللي بغاة موجود. ها. الخير المليح موجود والديجي اللي بغاة موجود. ايوا اللهم يسر ولا تيسر يا رب. كيدور على الديجي دابا يديه. الله يسر. اش غادي نوصلوا لهنا لهذا المستوى راه صعيب. انا مستوى الحاجه ديال العلف. دكتوره. ديال العلف، ديال العلف. اللهم يسر. ديال اللهم العلف يسر. ديال الصحة سمونيه. اللهم يسر الحاج. ما ماشي. الله يسخرك. ديال وجهي. الله يسخرك. ما غادي ندير وجهك. هذا فين وصل عمر؟ عمر فين وصل هذا؟ شحال بغيتي فيه؟ 110. 5500 درهم، 5500 درهم اللي بغى فيه. تبارك الله. هذا 5500. اللهم يسر. واصلين حبيبي؟ شنو واصلين؟ 6000 درهم بجوج، 60000 ريال، 6000 الواحد. وشحال قطعتيهم؟ شحال قطعتيهم؟ 70. 3500 درهم الواحد، 3500. يسنا الحليب. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر، الله يسخر. 70000 ريال. الله يدير الخير وصافي. تبارك الله. 4000 درهم، 4000 درهم. وشحال السن ديالو؟ رباعي. وشحال قطعتيه؟ تبارك الله. باغي فيه 90000 ريال، 4500 درهم، 4500، 4500. اللهم يسر. انا الحاج هذا هذا فين واصلين؟ شحال عطاوك؟ عطاو 3000 درهم للواحد. شحال السن ديالهم؟ السن واحد الرباعي وواحد عاد يهرس الثني. هذا اللي رباعي وهذا مازال غير ثني. وشحال قطعتيهم الحاج؟ كلام الاخر شحال قطعتيهم؟ كلام الاخر شحال بغيتي فيهم؟ باغي فيهم شحال؟ هذاك 3500 درهم هذا، وهذا باغي فيه 4500 درهم، والسوق عطاه 3000 لواحد. اللهم يسر الحاج، اللهم يسر. شريتيهم هذا؟ شريتيهم 118 الف ريال، 118 الف ريال باش شراهم هذا الصديق. ها هو. شحال السنان؟ سنان الحليب. تبارك الله. 5900 ياك؟ 5900 درهم. هانتوما اللهم يسر. الله يسر لك اخويا، الله يسر لك، الله يسر لك، الله يسر لك. خديتيهم الحاج؟ 128 الف ريال، 128 الف ريال، 1000 6400 درهم خداهم هذا السيد هذا. ها انتم تبارك الله، والله يدخلها لك بالربح ان شاء الله. ايوا خاص شي واحد اللي يشد معاك. وراه مشى جبنا الكورده هو تعطل. ها انتم تبارك الله، عياده ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله الا كان من المكتب. الله يسخر لكم، الله يسخر لكم، الله يسخر لكم. ها انتم تبارك الله. فين واصلين حبيبي هادو؟ فين واصلين هذا؟ 36 الف ريال، 1800 درهم. هادو يعيدوا، يعيدوا تبارك الله. ها درويش يعيد بهم. ما يعيش هذا ماشي خروف هذا. ها وشحال قطعتي للناس؟ تقولوا 740. 40000 ريال ولا 39000 ريال. 1950 درهم، 1900. شحال وزنوا هذوك؟ شحال وزنوا؟ بانوا لي رقاق شويه. كذابين اخي. ايوا انت قل قادين وصافي. شي ليا يعيدوا، مازال خاصهم العلف. ها بس بيتك، يا اللهم يسر، الله يجيب الرزق. تعجبهمش هضرتك. هادو بعتيهم؟ هادو مشاو. هذا خويا بعتيهم؟ شحال؟ شحال؟ واعطينا غير وقتك شويه. 110، 110، 5500 درهم اللي هي 55000 ريال، اللي هي 2750 درهم الواحد، 2750. اما متجمعين عليه هذا الفلاح، هذا الفلاح ومتجمعين عليه اللي على بالكم. هانتوما اللهم يسر. واصل هذا تبارك الله 45 الف ريال، 2250 درهم. وشحال قطعتيه للناس؟ 50 باش قالوا. 50، 2500 درهم، 2500، 2500. اللهم يسر ولا تعسر، الله يجيب الرزق، الله يجيب الرزق. هذا شحال وصل؟ عاطين 60 الف ريال، 3000 درهم. وشحال قطعتيه الناس؟ 64 الف ريال، 3200 درهم. غيصنا الحليب 3200 درهم. زين ولينا غالي. الله يسخر اخويا، الله يسخر لك، الله يسخر لك. ما يعيدش هذا. هذا شحال؟ يا بزاف عليه 26 الف ريال، 1300. وشحال يوزن كاع هذا؟ 4 كيلو بيوزن. 40 كيلو هذاك غير. هذا انا على الشيء. 40 كيلو الله نعلو خزين. واش كتحسب انت ولا؟ لا وانت باغي تزيد عليه. 4 كيلو. هذا. يا ولا دجاجه. شحال يوزن 40 كاع؟ كيلو هذا. انا ما بغاش يعيد هذا. باش باغي ضربني انت. هذا دابا يوزن 4 كيلو. 8 كاع ما يفوتها. دير 12، يلا دير 12 اسمع. الله يهديك. دير 12 يلا. اللهم يسر اخويا. آمين. اللهم يسر. جمال يا 37000 ريال، 37000 ريال، 1850 درهم. وشحال قطعتيهم؟ 45000 ريال، 2250 درهم. سنان الحليب، اللهم بارك، الله يسخر لكم، الله يسخر لكم. هذا فين واصلين هذا؟ تبارك الله. هادو 45000 ريال، 2250 درهم الوحده. وشحال قطعتيها للناس؟ شحال قطعتيها؟ ما هما ذيك. شحال قطعتيها كاع؟ 94000 ريال بجوجهم، 4700 درهم بجوجهم. هادو حوليات ديال العيد الاخوان باش تفهموا. اللهم يسر. هادو حواله ملاح هادو تبارك الله. هادو شحال السن ديالهم؟ السن 600 تبارك الله. وشحال قطعتيها للناس؟ ها؟ الواحد 3000 درهم باش بغى يبيعهم الواحد. هانتوما اللهم يسر. هانتوما تبارك الله. 3000 درهم. الله يسخر اخويا. الخير هذا 64 الف ريال، 64 الف. شحال السن ديالو؟ هي سنة الحليب تبارك الله. وشحال قطعتيه الناس؟ 70، 3500 درهم، 3500، 3500. اللهم يسر. 3500. درهم. انتم تبارك الله، الله يجيب الرزق، الله يسهل عليك ان شاء الله. واصلين للعيد هذا، واصلين الشريف هذو العيد. هادو شحال؟ عندهم 6 شهور. هادو شحال واصلين؟ 6 شهور هذا. شحال الوحده؟ هادي 54 اخويا. بجوجهم شحال بغيتي فيهم؟ 60. باغي فيهم 1500 درهم الوحده، 1500، 1500. اللهم يسر، اللهم يسر. شديت، ها حيدني، مشكله هذه دابا غادي نمشيو للحبس. حيدني الله يسر. واش من قناه هذه؟ مول المجهول. ها فين واصل هذا؟ هذا خديناه ان شاء الله اللعيب. شريتو، شحال خديتو؟ 66 الف ريال، 3200 او 300 درهم. لا زوينه. 66 الف، مزيان مليح. 66. هسنا الحليب. لا تسنى ولد الحرام. هرا نشوف حل حل سني. سنة ديت. يا الله يهرستني، يا الله يهرستني. مزيان مزيان تبارك الله، 66 الف ريال. مزيان والله. شوف السمونيه، السمونيه ياسمين. تبارك الله تبارك الله. دابا نصح الناس الا كان شي واحد جاي يشري فين يشوف الحولي؟ اشري. نصح الناس اللي بغى يجي يشري، وريه كيفاش يشوف الحولي واش السمين ولا لا. اييه، وديك اللعبه ديال السبيب والسبيب. السبيب فين راه السبيب؟ تابع ال passage وتابعتنا. اييه اييه. فيها هي معديه هاد الخربان. حنا الناس ديال الرشيديه تنقولوا للسبيب. مليح الشربي. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر. 2100 درهم، 2100. وشحال قطعتيهم؟ 50، 50 الف ريال، 2500 درهم. بزاف عليهم الصراحه، 50 الف ريال، 50 الف ريال. اللهم يسر اخويا، الله يجيب الرزق ان شاء الله. 50 الف ريال بغا فيهم. هذا الحاج؟ 57 الف ريال. وشحال قطعتيهم؟ شحال قطعتيهم؟ كنقولوا 60 عطونا 57. ايوا بيع، ايوا بيع. باغي يبيع ب 60 الف ريال، 3000 درهم، 60 الف، 60 الف ريال. اللهم يسر، اللهم يسر. دابا كنقلبوا على 57 ما لقيناش. ها؟ كنقلبوا على 57 ما لقيناش. ايوا انت اللي ما بغيتيش. عطونا 57. هذا 40، 2000 درهم. هذا ديال درويش. وشحال قطعتيه الناس اخويا؟ 46، 2300 درهم. هسنا الحليب. 46 الف ريال، 46. اللهم يسر، اللهم يسر. جدي 32، 1600 درهم. وشحال قطعتيه؟ 34 الف ريال، 1700 درهم. يسنى الحليب ولا اثنين؟ باينه خلاص اثنين. 34 الف ريال. اللهم يسر، الله يجيب لكم الرزق ان شاء الله. اللهم يسر. هادو شحال واصلين؟ واصلين 47. 47 بجوجهم. شحال قطعتي للواحد؟ 52، 2600 درهم بجوجهم، 26 الف ريال الواحد، 1300 الواحد، 1300 درهم الواحد. ثم اللهم يسر اخويا. السمونيه سمع يسنى الحليب تبارك الله، الله يسخر لك. الجديعات هادو بشحال؟ هاد الجديعات شحال؟ 1100 درهم. سمانات سمانات بارك الله. وشحال بغيتي فيها؟ ماشي ديك السمونيه. والله هذه صحيحه. ها السمونيه فين كيخلبوه. فيها الشحمه، هذه فيها الشحمه. ها هنا فيها الولد سيس خلاص. شحال قطعتيها؟ 27350 درهم، 1350. اللهم يسر. كاين الرخاء، كاين. ها؟ كاين الرخاء. لا باس، لا باس، السوق ما بيش. ايوا نخرجوا نمشيو في حالنا. السوق سبتين حناش ناس نهار سيدي طبيعة، اللهم بارك. السوق راه ماشي الفوق. شوفوا تبارك الله الطبيعة ديال الله. نزومين نشوف هاد التليفون واش مزيان، قولوا لينا واش مزيان ولا لا ال zoom ديالو. الورود تبارك الله. شوف هاي مع الشمس. سيسو اخويا. ها؟ 68، 68 الف ريال باش خدام. الله يسخر لك اخويا عياد ان شاء الله. 68 الف ريال خداه السيد، 2400 درهم. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر لك اختي، الله يسخر لكم.